لم يكن خروج ألمانيا من كأس العالم خروجا كرويا وحسب، لقد كان خروجا سياسيا وشعبيا ووجدانيا من نفوس أكثر العرب والمسلمين لم تسبقها إليه دولة من قبل في سرعته وتراجيديته وغرابته. لطالما كانت ألمانيا دولة قريبة من الشعوب العربية، بل أمثولة في مخيالها التائق لمنظومة متقدمة من سيادة نظام القانون والكرامة الإنسانية تمثله الأنظمة السياسية في دول أوروبا الغربية تجاه مواطنيها، لكنها في لحظة أطاحت بنفسها من مقام مثير للإعجاب وقوة الإرادة كأمة أعادت بناء نفسها من حرب مدمرة عندما تجاوزت خطوطا محظورة في قضايا بالغة التعقيد والحساسية وبأسلوب وصف بأنه متغطرس، وحاولت فرض وصاية مجتمعية وثقافية على أرض مضيفيها، فكانت كمن دخل بيتا ليهين أصحابه. والتصرف الألماني ليس في حقيقته غير امتداد لحملة غربية سياسية وإعلامية على استضافة كأس العالم في قطر بالرهان على إفشالها ومن ثم محاولة تخريبها بعد انطلاقها. وفي هذا السياق يدرج كثيرون حركة المنتخب الألماني الشهيرة بكم اللاعبين أفواههم وكأنهم يقولون لأصحاب الأرض وما يشاركهم قيمهم ومعتقداتهم وهم سواد العرب والمسلمين أنهم هنا مكرهون، ثم يأخذ الأمر بعدا سياسيا صريحا بظهور وزيرة الداخلية الألمانية بشعار دعم الشذوذ الجنسي بعد دخول الملعب. ويغلب الظن لدى متابعين بأن الغرض من الحركة الاستعراضية الألمانية كان انطلاق حملة تلتحق بها باقي الفرق الأوروبية التي لم تفعل بالرغم من تصريحات سابقة لقادة فيها بنيتهم ارتداء شارات المثلية، لكن الألمان ظهروا وحدهم بصورة عبرت الآفاق واستقرت في الأذهان ولن تغادر بسهولة بعدما تحولت إلى موضوع للسخرية بعد خروجهم. ما رافق خروج ألمانيا من شماتة غير مسبوقة تستبطن في حقيقتها غضبا جماهيريا عربيا وإسلاميا كاسحا قد يستوقف المعنيين في الغرب لقراءة ما يتجاوز كرة القدم وحتى الاحتجاج السياسي إلى صرخة ووقفة تفرض احترام الذات ورفض الخضوع لإملاءات من نصبوا أنفسهم شرطة كونية للقيم. لقد كان مونديال قطر ويستمر في تصويب ما يبدو اختلالا غربيا في موازين القدرة والقوة، وقبلها الحق في إلحاق العالم بمنظومته المجتمعية كرها واستعلاء، وتذكرة بأن احترام الآخر وحقوق الإنسان يقع في قلبها احترام ثقافته ودينه ومعتقداته والتخلص من عقلية الواهب الآمر، وكأن الاستعمار ما غادر إلا بالأمس بينما أطيافه المندثرة تصول وتجول في الملاعب والعقول.